السلام عليكم احلى المتابعين اعزائنا ما يتعناهم بخير تهنا نتمنى هذا الفيديو اكون في بخير وعلى خير. السلام احلى المتابعين، تنتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. المهم تحت طلب نية المتتبعه ني عنتيد الفصاله نتوب نتحروت يعني امكيه قبل تنخدم. المهم مرحبا على راس العين. بالنسبة لتحرويت قبل تنبي هاتيمشي تخدي تكا الرولونس داس نتيني البيستا شتشلحيت هاد البيستا ديك ستيلين 7 تحراي كل تحرويت ديك ستيلي طول 4 مترو على 90 سنتيم، يعني العرض تيلي 90 سنتيم الطول ديك تيلي 4 مترو. دا نتبي من بعد دا نتني على جوج باش نخدم بريد نتحرويت. هذا غادي تحرويت ديك ستيلي الطول 2 مترو يلي ديك العرض 180 متر. المهم استسمح لانه ميتني بيغ قايد دغ بيغ يدي سنة تحراي وما دا كنت عند غلبي السنتين كدا دي تدو. المهم دغ تبدا دي تدو العيون دا دي تستورات الصين دستنين كبران غد فيبران. المهم ميس من تبن تحريت دخ، ولكن كوني مازيغ معروف عليه بتب تحريت تسنتين تبن تحريت صافي راه معروف النوريسين. المهم تسمن كبران غد فيبران. المهم بحال كما تتشوفوا البنات. بالنسبة لل rouleau ديال التوب ديال التحريت راه هو هذا، راه هكا داير. المهم تيكون فيه في العرض 90 سنتيم، وبالنسبة للطول راه طول تتكون فيه تنقطعوا التحريت 4 مترو. ملي تنتنيوها على جوج تنخدموا الطريق ديال التحريت تتولي 2 مترو على 180 متر في العرض. وهاد البسه هادي ولا ال rouleau المهم تنقولوا لها بالامازيغيه البسه تتخرجنا 7 تحراي. يعني كاين اللي بغات مثلا تخدم بزاف التحريت تشري البسه هذا ال rouleau هذا، اللي بغات مثلا تاخذ غير تحريت وحده راه تتقول المول المحل عطيني تحريت تيقطع لها 4 مترو على مترو على 90 سنتيم. من بعد راه تتجمعها ما تتبقاش ديك 4 مترو. ها هو دا. المهم كما تتشوفوا راه تنيتو دابا تنيتو على جوج، عندي هنايا راه 2 متر دابا على 90 سنتيم. ولكن راه ملي غادي ندير الطريق يعني غادي توسع، يعني غادي يولي العرض 180 متر. هنايا راه تنيتو على سميتو باش يبان في الكاميرا. المهم ها هو دا راه دابا 2 مترو تنيتها على 4 متر تنيتها على جوج. يمكن التنين شي شاراتين راه تنفخت هاد الطريق باش هادي تبين. المهم تنيخت على جوج، يعني 2 مترو على 90 سنتيم. المهم دغيا هاد تيتانا تجمع حتى حريت تياكم ديال النموذج كي غتبريد تدخل. المهم تجمع حتى تبريد الدخ هاد تحريت دغ complet، يعني تحريت دغي هاد دي 2 مترو على 180 متر صافي. هي هادي هاتمشي تخدي دي تدو. المهم كما تتشوفوا البنات دابا فاش جمعتها راه عطيت. المهم حطيت هنا النموذج ديال التحريت، ها هو هذا الطريق هذا اللي في الوسط تنسميوه طريق تحريت. ودابا ولات تحريت فيها 2 مترو في الطول و180 متر في العرض. يعني هذا هو العبار ولا العبار يعني الاصلي ديال التحريت. ولكن كاينين بعض العيالات اللي تيبغيو مثلا اللي قصار مثلا ما تيبغوش تحريت كاملة، يعني تنقصوا من الطول وما العرض ما تنقصوش، العرض تيبقى كما هو. يعني هنايا بحال هاد التحريت هادي راه ما فيهاش ما كاملاش 2 مترو، تتكون فيها مثلا 3 مترو على 80 ولا المهم تتكون ناقصه ديك 20 سنتيم ولا 10 ولا 30 على حسب. ولكن التحريت كاملة راه 2 مترو، يعني تحريت complet مخيرة وهذه 2 مترو على 180 متر. المهم يمكننا نستعرف شي شرتين بالنسبة للتحريت الاصلية، يعني الطول نص الاصلي ديال العرض ديال ستيلي 2 مترو على 180 متر. ولكن لا انت تتمين ديري مثلا تحريت تمزي شوية على حسب تكزلين نغد هاد دا نتنقص هنا 20 سنتيم من 30 هاد على حسب. يعني على حساب وتخنان بنادم. مثلا دي غديك تصغيدين دغنا البيسه ضروري ضروري تنقصينا 10 سنتيم، لان شي خطرات دادي تدو تب لان ال rouleau زعما يمزقال. مثلا عوض دام دي سفغ 7 تحراي دام دي سفو مثلا 6، يقيم دي غير شوية غير النص، يعني دادي تفض انه تضاعد. يعني البيسه ضروري خصها دي السفخ 7. ايوا هنايا عاوتاني راه تنيتها على جوج، يعني هاد التحريس هادي ها هو داك الطريق اللي قلت لكم. المهم هاد راه هذا هو النص، يعني راه جوج. هنايا عندي دابا 90 في العرض و2 متر في الطول. هنا بالنسبة لهادوك اللي تيبغيو يديروا غير نص تحريس مثلا ولا شال، راه هذا هو العبار ديالو، يعني 2 متر على 90 سنتيم. وبالنسبة للتحريت راه النص الاخر، يعني كما قلت 2 متر على متر و80. وبالنسبة للتحريت هذه المهم عفوا راه عاد خدمتها، مازال ما عرفتهاش في القناة، راه حطيتها دابا باش يبان ال plan ديال التوب ديال التحريت وتبان تحريت. تنتمنى نكون وصلت الفكرة لمولات الطلب. وبالنسبة للتحريت الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نبينها مزيان، حيت ما مع الضو ناقص هنايا شوية وهذا ما بينش مزيان، يعني عاد ساليتها وبغيت غير نوريها كي تتجي تحريت. المهم تنتمنى يكون الفيديو مفهوم ومبسط والشرح مبسط. المهم هادشي شراتين، نتمنى غاد الفكرة غنتوض. بالنسبة لتينا وريسين تبن تحريتي مشي هي قبل هادي تطرز، يعني هاد نكوني داتي تصن سيد داغ نبريد الناس نبي الجناب بالنسبة شديدو هو هذاك. المهم كي دخلنا النايمت بالنسبة ل منصف نتحريت تيداني لو نيت تيرين غير الشال نغدا منصف نتحريت هاتو منصف نيت نتحريت، يعني دا ديك سيتي ليك الطول 2 متر هي اللي ديك سيك العرض 90 سنتيم، يعني يمكن جمعينا نسينا نصوصه دا غادي كاين تحريت فقط. هذا هو هاتي تتخيلي يعني نيت تحريت ال plan زعما نتحريت. اما تخضاني لان كنت بيان دغيا تما نصف نسيت هاش الجمعة نسيت دا نبريد نيت ديال الوردات وصافي. بالنسبة للنيت دان تحريت غير خديت النموذج دغيا تيكملو. المهم الفيديو دي دار ان شاء الله تنعرض غتستني من تسمت الفكرة بالنسبة للالوان بالنسبة لخدمت ان شاء الله نتدي تسنتيا. ايوا هذا نتمنى الفيديو هذيك هادي باين زعما هاديك واضح، هي الشرح مبسط. المهم دوريتي تمص البصمة النون ال partage علاش لا. داتيني غير مدني قديما. شكرا شكرا على الدعم النون التشجيعات النون. ايوا هذا مدن محرايد ديك جمنت القناة دسنتينا مرحبا مرحبا الف مرحبا هي القناة النون القناة النون يتخ القناتين ايوا يتخيدي لأن. المهم تبعت القناة ناعمة الامازيغية، الطرزن الامازيغه والطرزن تحريت. ايوا هادشي اللي كاين وخليت لكم الراحة. كما قلت البنات بالامازيغيه تنتمنى نكون وصلت لكم الفكرة ويكون فيديو واضح. وتنقول الناس القدام اللي تيتابعوني من شحال هادي شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم وتشجيعاتكم. والناس الجداد اللي عاد دخلوا معنا تنقول لهم مرحبا بكم معنا في قناتكم وقناة نعيمه الامازيغية. واي حاجة واي طلب نقدر مثلا نديرو مرحبا نجاوب عليه، ولا شي حاجة شي خدمة نقدر نخدمها مرحبا. عندكم شي فيديو ما واضحش نعاودو ماشي مشكل. هنايا حنا هنايا غير تحت الطلب ديالكم وخليت لكم الراحة حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.